بصوا المنظر ده، بصوا نور الشمس عامل ازاي، مش عارفه واضح لكم ولا لا. بصوا سبحان الله، لون الشمس والبرتقاني طالع من ورا العمارات. شكله ما شاء الله بجد، شكله حلو قوي قوي. الساعة دلوقتي الساعة 6:15، 6:15 الصبح. المنظر صراحة حلو قوي. انا معدية في الصالة فشوفته فقلت اصوره. بصوا المنظر، سبحان الخالق العظيم. مش عارفة كمان هو مش باين لكم عشان الباب مقفول. سبحان الله سبحان الله بجد. انا مش قايدة فلاش كمان، استنى. الشكل اتغير مسافة ما اتوضيت وصليت. بصوا اللون اتغير، لون الشمس بتاعها بعد ما كان لونه برتقاني، وتحسوا ان هي كانت ايه، مش قادرة تطلع من ورا البيوت. هو لسه فيه اللون مش فاتح قوي. بصوا نورت برضه يعني، سبحان الخالق العظيم. بقى حضرت فطار سريع، عملت نسكافيه، وده يعني مش من العادي بتاعي ان انا بحب اشرب نسكافيه الصبح. عملت سندوتش جبنه دوبي، اللي حطاه على وش النسكافيه ده رشه كاكاو. شربت كده، كنت محتاجه افوق ومش عندي قهوه ولا حاجه، فقلت مش هيفوقني غير النسكافيه عشان بقى ايه اقدر اكمل شغل البيت، لاني بصحى بدري صراحه ماخدش كفايتي في النوم خالص خالص خالص. يا صباح الخيرات والهنا والنعيم، يا صباح الورد والفل والياسمين. ازيكم يا اغلى فرولات، يا رب تكونوا بخير. خلونا الاول نصلي ونسلم على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. صحي من النوم الساعه دلوقتي 9:30. طبعا صحيت قبلها مرتين عشان الدروس بتاع الولاد. بصحى صحي كل واحد في الميعاد بتاعه. بصحى 7 عشان ميعاد درس ابني 8، وبصحى 8 عشان ميعاد درس بنتي 9، وبصحى 9 عشان ميعاد درس بنتي 10، 9:30 10. فيعني اللي هو الفترة ما بين 8 و9 دي ما بنامش قوي يعني، خلاص ما بصحى 9 ما بنامش تاني بقى. قبل ما انام بص بحاول اظبط على قد ما اقدر يعني. هتلاقوا هنا حاجات كده مفعكشه، الترابيزه انا عليها حاجات كتير، كنت بخيط حاجات وما شلتهاش صراحه. الانتريه شايله منه الحافظه علشان خاطر بنتي كبت على الطرف بتاعها من هنا ميه، فقلت اشيلها واحطها تتشمس وتتهوى وكده عشان ما تكمكمش او تعمل ريحه مش كويسه يعني ايه. فقلت بالمره كده ادام شلت الحافظه هروق ان شاء الله الانتريه وامسح واشيل الفرش اللي عليه، انفضه واحطه تاني. هو نضيف، محدش دخل قعد عليه اصلا من يوم ما فرشته، فاشيل بس الفرش انفضه واحطه تاني. الجو ما شاء الله النهارده، بصوا الشمس ما شاء الله. علبة حلاوة المرد، عارفين بقى بيهدى الفلكم حتى العقيمة اللي محدش بياكلها دي، فانا حطاها هنا عشان النمل. تعالوا ندخل مع بعض في الشمس الحلوة دي. كنت غاسلة بالليل، كنت غاسلة بقى غسيل زي ما بقول لكم ملايات، بس بتاع الملايات ما كانش عندي غسيل، فنشرتهم شوية وهشيلهم. الشمس ما شاء الله حلوة والغسيل ناشف، الدنيا هادية ازاي. مدارس بقى مدارس، الوقت ده بقى خلاص فترة الصباحي دخلت، ولسه شوية كتير كده على فترة المسائي قد ساعتين، فالدنيا هادية. بصوا عند العمارات اللي هناك دي في مدرسة قريبة مني، بس انا بقى بنتي في مدرسة تانية ما عرفتش انقلها. بصراحة المدرسة هنا زحمة قوي لان هي ابتدائي واعدادي، مدرسة صبيان جنب مدرسة بنات، فالمدرسة اللي فيها بنتي ابتدائي بس، فما حبيتش صراحة ان انا انقلها على قد ان هي بعيدة عن المكان اللي انا قاعدة فيه، بس مش مهمة بقى. ايه اروق بقى ولا هعمل ايه؟ انا كده صاحية. بحب انا اقفل كده عشان الدبان لما بيدخل بيزهقني، بقفل السلك وافتح الستارة عشان الشمس تدخل. الشمس ما شاء الله اللهم بارك جميلة النهاردة. فهدخل بقى اشوف هعمل ايه. زي ما قلت لكم ان انا هروق الانتريه وامسحه، فبما اني همسح الانتريه يبقى همسح كمان بقيه الريسبشن، فهمسح بقيه الريسبشن عشان افرش الحافظه التانية. هصور لكم بس. فيلا بقى نشوف هنعمل ايه، عشان ايه الواحد لو قعد بيكسل، لو قعد ومسك التليفون الله المستعان بقى لو قام النار. فيلا نشوف هنعمل ايه. المهم بقى يا ولاد ايه، استعنت بالله ودخلت قعدت شويه حلوين كده، كسلت. كان الظهر
الظهر اداني، يعني على ما روقت بقيه الغرف، انا روقت الغرف الاول وبعد كده قلت اسيب الريسبشن اخر حاجه. فيا دوبك بقى كان الظهر اذن، قلت قبل ما اتشغل في اي حاجه تانية اصلي الظهر الاول. وبعدين ابتدي بقى ايه استعين بالله كده واروق الانتريه. ليه انا بخلي الريسبشن اخر حاجه؟ ساعات والله بعمله اول حاجه، بس في اغلب الوقت لما اكون محتاجه انضفه تنظيفه حلوه بخليه هو اخر حاجه. اخش على الغرف كلها اروقها الاول واقفلها، وبعد كده امسكه هو بقى ايه انقنق فيه كده ايه حته حته زي ما بيقولوا. فزي ما انتم شايفين كده هو، بصوا والله ما متبهدل، هو مش يعني مش متوسخ قوي ولا اي حاجه. هو تراب بس، انا حاسه ان فيه تراب. فعشان كده حتى انا مش هغير الفرش بتاع الانتريه، انا هنفضه بس واحطه تاني. زي ما انتم شايفين كده حتى الشلت بمسكها انفضها كده ببعضها واحطها تاني. شلت كله على جنب هنا فوق الباف. وابتديت بقى اشيل كل المفارش اللي على الكراسي والكنب والفرو اللي انا حطاه على الايادي بتاع الكنب. الفرش كمان اللي انا فرشاه على الشلت نضيف زي ما هو، هفرشه تاني بس هنفض كده عشان اتاكد ان مفيش تراب. هقلب الشلته دي عشان انا بقلب الشلت دي من وقت للتاني، وعشان ده الكرسي اللي ممكن حد بيقعد عليه. مثلا التاني ده ما حدش بيقعد عليه خلاص، ممكن حد من الولاد يقعد هنا. فانا بحب اقلب الشلته عشان كلها تبقى آه، فوليوم واحد، يعني حجم واحد. تمام. ما تبقاش حته مثلا هابطه وحته عاليه، عرفتوا انت قصدي ايه؟ المهم زي ما انتم شايفين كده مسكت الكنب والكراسي وكله نفضته، وخدت معايا كمان البراويز اللي في الحيطه والحيطه والستاير كمان نفضتها. وبعدين ابتديت بقى افرش الكنبه الصغيره وافرش الكنبه الكبيره. دي كانت ملايه عندي قديمه. وانا مسكتها قسمتها كده للانتريه. بحب اطيب خاطر البرنس لما يجي يقف جنبي، بص هو يفضل واقف جنبي وانا بروق اصلا. انا مش عارفه ليه الكاميرا كانت مبكسله كده وهي بتصور، هي لوحدها هي اللي عماله تبعد وتقرب وتعمل البكسله دي، محدش كان بيصورني ولا اي حاجه. المهم انا كنت بقول ايه؟ مش عارفه، حد من الولاد خبط عليا فنسيت انا كنت بقول ايه. بقول محدش كان بيصورني، الكاميرا هي اللي كانت بتعمل كده. فزي ما انتم شايفين كده البرنس بصوا هيفضل طول ما انا ادام انا بعمل حاجه هنا يفضل جنبي. ده انا بضحك عشان هو مش مريح نفسه، يعني كل ما يلاقيني حط حاجه يروح ايه عايز يشوف دي ايه. هم عندهم موضوع الحشريه دي، يعني صفه فيهم حشريين قوي بجد. بيحبوا يعرفوا كل حاجه، عارفين انا لما باجي بأكياس من بره عارفين اللي بيعدي على كمين. انا بعدي على الكمين ده لازم يشوفوا الاول انا معايا في الاكياس. واحلف له مفيش حاجه ليك هنا يا بابا، والله مفيش فايده، لازم يتاكد بذات نفسه. المهم فزي ما انتم شايفين كده فرشت الكنب وفرشت الكراسي وحطيت كمان الفرو تاني على الكوشنات، وبرده مش عارفه ليه الكاميرا كانت بتبكسل كده، مش فاهمه والله. وبعدين بقى فيها غلطه انا عملتها، انا نسيت انفض الشيش والسلك بتاع البلكونه، المفروض انفضهم قبل ما افرش الفرش بتاع الكراسي وكده. بس هي يعني الكراسي تعتبر هي والكنب بعيده عن البلكونه شويه، بس المفروض برضو انا كنت انفضهم الاول، بس صراحه انا نسيت. يعني اقول لكم للامانه يعني انا نسيت. بعد ما نفضت الكراسي والكنب وفرشتهم افتكرت بقى ان انا ما نفضتش السلك ولا الباب بتاع البلكونه الشيش. فهرجع بقى الترابيزه دي هي كمان هنفضها وافرشها تاني برضو بالمفرش زي ما هو. بصوا التراب وواضح التراب بقى في الجزء ده. هنا دايما معرض للتراب عشان هو جنب البلكونه، الجزء ده جنب البلكونه فدايما متعرض للتراب، يمكن عن الجزء التاني من الريسبشن. يعني عندي ريسبشن على قطعتين، قطعة كبيرة دي وقطعة تانية جوه. الصالة التانية يعني بعيدة عن التراب عن هنا. هنا بقى بصوا تمسحي التراب من هنا وتعدي بس تعملي ايدك على الشاشة كده تلاقي تراب، على المكتبة هنا تلاقي تراب كده. اهو ده بقى اللي انا عملته غلط، المفروض كنت انفض هنا الاول. وانا بنفض الكنب والكراسي، بس معلش ايه يعني حاسه مفيش تراب جه عليهم ولا حاجه الحمد لله، على قد ان بصوا السلك كان متعبي تراب متعبي تراب. وده بيتعمل دايما، يعني انا مش سايباه ولا حاجه، بس انا عندي المنطقه هنا بما انها منطقه جديده. الارض نفسها في الشارع مش متسفلته. كمان انا في الدور الثامن ده، انا يعني مش قريبه كمان من الشارع. بس لما بيكون في ناس حواليكي بقى بتبني وبتصب وبتطلع رمل وبتنزل رمل ومش عارفه ايه. فده كله بيخلي الدنيا فيها تراب جامد. فزي ما شايفين كده مسكت الشيش بس بالفوطه ديت، ومسكت السلك نفضته كله. هشيل كمان فرش البلكونه، انا فرشت البلكونه. انا في العادي بحب افرش البلكونه صيف وشتاء، بس مش بغطيها كلها في الصيف، انما بقى اما الجو ابتدي يسقع بغطي الارض كلها. عشان احنا بنحب نقعد في البلكونه، انا واقفه بنشر، حد من الولاد بيحب يقعد جوه في البلكونه في الهوا، فتبقى الارض مفروشه ما تبقاش الجو البلكونه ساقعه. على قد كده كده هتبقى ساقعه، بس احنا مسافه ما نقفل الستاره دي والارض مفروشه الجو برضو بيدفى شويه، بتدفي الشقه كمان.
مسكت برضو البلكونه على السريع كده نفضتها، انا لسه مروقاها انا وورتال من قيمه كام يوم بالليل. قمنا كده عليها روقناها وشلنا كل اللي فيها ملوش لازمه، شلته منها خالص، ما خليتش فيها غير الترابيزه والكراسي اللي بيقعدوا عليها بس. بصوا البرنس نايم ازاي. هو خدوا بالكم مش نايم، هو عشان انا بعمل حاجه هو عايز يشوف انا بعمل ايه، انما هو قام، يعني قام اول ما خلصت هو قام ولا كاني كنت بعمل حاجه. إيه، كنست البلكونه وبقفل السلك ورايا لو تلاحظوا داخله وطالعه، لان الدبان هنا حاجه صعبه قوي. لو سبت السلك مفتوح دقيقتين الدبان هيدخل كله ومش هيطلع بقى وهيزهقني، وانا من النوع اللي بقرف قوي من الدبان. بيقرفني فعلا، يعني ممكن لو في دبان جه مثلا حواليا كده وانا باكل ولا حاجه خلاص نفسي قفلت من الاكل. فانا يعني بحرص بس من موضوع الدبان ده شويه. بصوا التراب، المكان ده يعني اقول لكم ايه، يعني انا كل ما اعدي عليه تقريبا بمسحه. تراب لازم الاقي فيه تراب. يعني انا بعد ما خلصت ده كله برضو واحنا بنتغدى بقى، لقينا على الولاد بيشغلوا الشاشه، لقينا على الشاشه فيه تراب. انا مش فاهمه والله في ايه. المهم مسكت البوكسات دي مسحتها مسحه حلوه، ومسحت كمان مكانها. ورجعت بقى الورد انا لسه غسلاه قريب، نفضته بس ما كانش فيه حاجه، هو عايز يتنفض بس عشان التراب، انما هو زي الفل قدامك اهو. وهمسك بقى الهيش ده كمان ارفعه بس كده على ما اخلص وامسح. الازاز دي انا اللي عاملاها، كانت ازاز حاجه ساقعه ودهنتها لون ذهبي، واحده كبيره وكانوا اتنين صغيرين، بس في واحده من الاتنين الصغيرين انكسرت. مسكت بقى كمان المكتبة هنا، الجزء اللي فوق خالص انا حاطة فيه المصاحف، لان القرآن يعلو ولا يعلى عليه، يعني لازم يكون هو في اعلى مكان، مش فيش حاجة هي اعلى منه، حاجة فوقه. فانا حاطة المصاحف في اول مخانة يعني في المكتبة. واللهم لك الحمد يعني والشكر، انا فرحانة بنفسي جدا يعني الحمد لله. اللهم لا حسد، عشان الحاجات دي بتتحسد صراحة. الطاعات والتقرب من ربنا والحاجات دي طبعا بتتحسد. انا خايفه احسد نفسي يعني. ان انا الحمد لله رجعت اقرا الورد بتاعي، ورجعت احافظ على قراءه القران والصلاه على النبي صلى الله عليه وسلم. بجاهد نفسي كده ان انا مثلا اعمل في اليوم 10 مرات صلاه على النبي بالصيغه اللي هي اللهم صل على محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يوم اعمل 1000، يوم اعمل 500 على السبحه، يوم اعمل 2000. فانا بجاهد نفسي كده اني اصلي على النبي صلى الله عليه وسلم كتير. وفي معلومه عرفتها قريب هقولها لكم، عشان ايه وانتوا شايفين انا بعمل ايه، عشان ايه نفيد ونستفيد. اختي بتحضر دروس علم وكده، انا كمان كنت بحضر دروس علم والله، بس كان بقالي فتره قعدت كده. عارفين انتوا لما حد يجيله انتكاسه كده من التقرب ويروح المسجد، وانا كان حصل لي الانتكاسه الوحشه دي، ان انا ما بروحش مجالس علم وما عدتش بروح دروس علم. بعدت صراحه، كنت بعدت فتره. يعني زي ما تقولوا كده ايه، في ساعات كده شياطين انس بيخشوا في حياتك، يبعدوكي عن الحاجات دي. بس هي مش حكايه بقى شياطين انس قد ما هي آم، الواحد التهى في الحياه جامد. استغفر الله العظيم يا رب، الدنيا خدتني جامد شويه. بقيت مش عارفه ادبر لنفسي وقت ان انا اروح، بس لما جيت رحت جيم وكده فلقيت نفسي ان انا عرفت ادبر لنفسي وقت ان انا اروح جيم 3 ايام في الاسبوع واقعد بره ساعتين. طب يعني اللي خلاني، انا قلت لنفسي اللي خلاني اعرف ارتب لنفسي وقت ان انا اروح جيم واسيب الولاد واسيب البيت. انا مشكلتي كلها ان انا ما اسيبش الولاد واسيب البيت، لاني من نوع القلق قوي. فاللي خلاني ادبر لنفسي وقت لنفسي اللي هو وقت الجيم والحاجات دي، يخليني برضو ادبر لنفسي وقت ان انا اروح دروس علم وكده. وان شاء الله هعمل كده باذن الله من بدايه الاسبوع ده ان شاء الله باذن الله. الايام اللي مش عندي فيها جيم ان شاء الله هروح دروس علم. يا رب يوافق، بس يوافق معايا، لان انا بروح سبت واثنين واربع الجيم. الدروس العلم بتبقى في في ايام بتبقى اتنين وفي نفس الميعاد، يعني عارفين لو قبل او بعد، انما في نفس الميعاد اللي بروح فيه. المهم ايه بقى المعلومه خدتك انا في الكلام وما قلتلكوش، ان اللي يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم من ليله الجمعه اللي هي من بعد مغرب الخميس، من بعد اذان مغرب الخميس لغايه ليلة قبل الجمعة ما تخلص. ليلة الجمعة بتخلص امتى؟ بعد صلاة المغرب بتاع يوم الجمعة. اتفقنا؟ اللي يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم 1000 صلاة من ليلة الجمعة لنهاية يوم الجمعة اللي هو أذان المغرب، من بداية من المغرب الخميس لمغرب الجمعة، سهلتها لكم اهي. ويدعي باللي نفسه فيه، له دعوة إن شاء الله مستجابة إن شاء الله، يعني إن شاء الله. والله أعلى وأعلم، دي معلومة اختي خدتها في درس علم، جزا الله كل خير، وقالت لي عليها، وانا صراحه بعمل بيها من ساعه ما قالتها لي. انا اصلا من الناس اللي بتحب تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام.
بس هي كمان يعني لما قالت لي المعلومه دي حفزتني اكتر ان انا اجاهد نفسي واصلي على النبي اكتر واكتر واكتر، عشان نفوز يعني يا جماعه، نفوز بالاخره. المهم كل الحاجات الدنيويه اللي احنا فيها ديت يعني ربنا يطلعنا منها على خير. المهم زي ما انتم شايفين اهوت، روقت الريسبشن كله وروقت الانتريه وبقى زي الفل، والمكتبه بقت فلين على فل. يفضل ايه بقى، اسيب بقى الدنيا هنا وادخل اعمل الغدا بسرعه بسرعه بسرعه، عشان خلاص الولاد قربوا يجوا من المدارس والدروس، وزوجي يجي من الشغل مش هيلاقي اكل. يا فرحتي بقى، يا فرحتي، يعني هاكلهم الانتريه اللي انا روقته؟ لا طبعا، انا اللي هاكل علقه. المهم هعمل ايه، هعمل اكله سريعه مش تاخد مني وقت، وهعملها في حله واحده بس، او في طاسه واحده، او في صينيه واحده. وعلى السريع على السريع عملت ايه، قطعت بطاطسيتين مكعبات، ولحمه قطعتها مكعبات صغيره، وبصل قطعته جوليان، كميه البصل زي ما انت عايزه، في ناس بيحبوا البصل اكتر من اللحمه. وكمان طماطمايه قطعتها مكعبات صغننه خالص، وقرن فلفل حامي. بس كده بس كده، هعمل احلى غدوايه. حطيت هنا ايه، معلقه سمنه بلدي وعليها معلقتين زيت. بس كده بس كده. اللحمه بتاعتي فضيت منها اي حاجه نزلت منها، يعني اي دم اي حاجه نزلت منها، عشان انا عايزاها ناشفه خالص، عشان تاخد تشويحه وتحميره ولون حلو. ده اللي بيديني اللون والطعم اللحمه الحلو، وبيديني كمان الصوص اللي بيبقى مع اللحمه اللي احنا كباب الحله اللي بنعملها، في بيبقى لها صوص كده معاها، بيبقى لونه وطعمه اللي هو البني ده بيبقى حلو قوي بجد. فانا بعمل ايه، بنزل اللحمه بعد ما السمنه والزيت يسخنوا قوي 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 قوي، وانزلهم وافردهم كده، اخليهم طبقه واحده، ما اخليهمش فوق بعضهم، عشان مش عايزاهم ينزلوا ميه دلوقتي. انا عايزاهم يقفلوا مسام تقفل بتاعه اللحمه، فتفضل اللحمه من بره واخده طبقه حلوه، ومن جوه جوسي وطريه اللهم بارك، بتبقى حلوه. فانا هفردها واسيبها، مش هقرب منها دلوقتي، مش هقلبها ولا اي حاجه دلوقتي، غير لما اتاكد ان هي خدت طبقه لون حلوه من تحت. هبتدي احط لها بس شويه بهارات بقى، اللي عندك. انا بحب احط بهارات لحمه، من كل حاجه معلقه صغيره ممسوحه، فلفل اسمر، بابريكا مدخنه لو عندك، بتدي طعم ولون روعه روعه بجد، يعني روعه. وبس كده. طبعا مش هنحط ملح دلوقتي عشان اللحمه هتستوي معانا بعد بكره، فايه احنا عايزينها تستوي بسرعه، هي متقطعه صغير، بس لو حطيت الملح دلوقتي هتغيب. بصوا ابتدت اهي، خدت اللون اللي انا عايزاه، قفلت مسامها. على الناحيه التانية تقفل مسامها، فتفضل اللحمه من بره متكرمله وحلوه، بس من جوه حته اللحمه بتاكليها طريه، مش ناشفه كده ومقدده. عرفتوا انتوا قصدي ايه؟ فنفس الحكايه، هخليها على نفس الوش ده، واحط لها نفس البهارات اللي انا حطيتها. برضو بهارات مشكله، بهارات لحمه يعني، ورشه بابريكا وفلفل اسمر، واللي انت عايزه تحطيه، عايزه تحطي كزبره ناشفه براحتك. بفضل اقلب فيها على النار، لما نزلت ميتها زي ما انتم شايفين، ابتديت بقى اضيف لها ايه، نص كوبايه ميه، واستنى لما تشربها واشوف اللحمه استوت ولا لا، نص كوبايه ميه، وهكذا. لما لقيت اللحمه خلاص خدت 3/4 سوا، اللحمه دلوقتي خدت 3/4 سوا او نص سوا، عشان ايه، احنا لسه هنحط بطاطس. بصوا ابتدت تنشف خالص اهيت من الميه اللي كنت بحطها لها. انا بحب اعمل الحركه دي، ان انا اتاخر كده اللحمه عشان انزل البصل او اي حاجه احطها على السخن. الحركه دي بقى، بصوا بقى الحركه دي هتديكي طعم ولا اروع، ومش هيبان على فكره. معلقه صغيره او نص معلقه صغيره سكر، تحطيها فوق البصل. تمام. هتخلي البصل يكرمل ويبقى عسل، مش هيبقى مسكر بس هيبقى حلو قوي. الحركه دي اختياري، عندك صويا صوص حطي معلقتين كبار، تدي لون بقى وطعم ما اقولكيش، بتاخد الكباب الحله في حته رابعه. إيه، ما انتش عندك خلاص عادي، مش لازم، ما هوش حاجه اساسيه يعني في الوصفه، بس هو بما انه كان عندي فاستعملته. ممكن كنت اكتر البصل عن كده، بس انا اكتفيت ببصلتين وسط. إيه، انتي وراحتك بقى، لان انا بقول لكم في ناس بيحبوا البصل اكتر من الكباب الحله. انا واحده من الناس، يعني اكتر من اللحمه ولا هو ايه، انا واحده من الناس، انا احب البصل، اغمس البصل ده لوحده كده، يعني اكل البصل لوحده كده. الطماطميه دي بقى لا هتديكي لون، ولا هتبان ان هي كانها لحمه مطبوخه خالص. هي هتدوب دلوقتي مع اللحمه، لان اللحمه لسه نص سوا، هنسيبها كمان تكمل سواها دلوقتي، وهتدي تسكيره حلوه قوي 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 للحمه والصوص بتاعها. والقرن الفلفل الحامي ده بقى هيخليه ايه، يضرب في النافوخ كده، فيها حته حرقيه، لان احنا مش مقطعينه، انا بس شقاه شقه صغيره. والبطاطسيتين هخليهم هنا على جنب، مش هحطهم دلوقتي غير لما اللحمه تبقى 3/4 سوا، يعني تيجي تقطعيها بتتقطع معاكي، بس ايه، عايزه تتكي عليها شويه. خلاص. حطيت لها ايه، ضفت كوبايه ميه مع الموضوع ده، وسبته بقى على نار وسط كده، يشكشك زي ما انتم شايفين كده، وياخد يدي بشكل ودي. لما اللحمه بقت 3/4 سوا، اضغط عليها كده بتتقطع، بس ايه، لما اتك عليها كده بعرف ان هي ايه، اهو بصوا، اهو اتقطعت، بس لما اتكيت عليها.
فكده يبقى هي خلاص بقى ممكن احط البطاطس في الوقت ده. تمام كده. فخلاص هنزل بقى البطاطسيتين بتوعي بعد ما شطفتهم الميه، انا كنت سايباهم في ميه عشان ما يسودوش. بقطعهم قد تقطيعه اللحمه، عشان خاطر على قد اللقمه. هي تحسوا ان هي باينه عندكم في الكاميرا كبيره، بس هي القطعه بتاعه اللحمه والبطاطس تقريبا قد بعض، ويا دوبك يتاخدوا على لقمه واحده. تعملي بقى كباب الحله ده جنب رز بشعريه، تعمليه جنب مكرونه، تاكليه بعيش بلدي وتحطي جنبه. انا عن نفسي حطيت جنبه شيبسي وحطيت جنبه مخلل، وعملت جنبه شويه رز حبه وحبه. والف هنا وشفا يا رب للي كله. اكله سهله وسريعه وموفره، لان ما شاء الله كميه اللحمه بتفرق كتير معاكي. اعمليها بقى، مش هتاخد منك وقت ولا مجهود ولا طقف كتير في المطبخ ولا اي حاجه. بس خلاص، لو عجبكم الفيديو حطوا لي لايك عشان اللايك يرفع الفيديو، وده دعم منكم لاختكم. انا بحبكم في الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه يا احلى فراولات.